عصابة حسام مرحول، عصابة سرناس. كنشكر صاحب الجلاله الملك محمد السادس الراضي الاول. الرسالة ديالي للجماهير المغربية اللي غادي تجي تشجع المنتخب الوطني، كنتمنى غادي تكون في احسن حله ان شاء الله، وتحققوا لنا ان شاء الله شي نتائج مشرفة كما مولفيننا وديما مغرب. تحت شعار الله الوطن الملك. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة الهنتوري سبور. حنا في مدينة تاهله، جينا نعيشوا الاجواء ديال تنظيم كاس افريقيا هنايا بهذه المنطقة هذه. سولوا الدراري ابناء الشعب الاجواء كي دايرة هنايا تحت شعار الله الوطن الملك، وكاس افريقيا ان شاء الله غيبقى في المغرب. انا احد الشباب. خويا، اول حاجة شنو السبب ديال الحضور ديالك هنا؟ السبب ديال الحضور ديالي هو مش يعني تشجيع هاد الشبان اللي جايين اليوم يتنافسوا، وكنتمناو لهم حظ موفق ان شاء الله. قول لي انت كمواطن مغربي، واش يبان لك ان كاس افريقيا في المغرب غيعطي اضافه للدولة ديالنا؟ نعم، هذا ليس باضافة فقط، وانما هو يعني اكثر من اضافه، هو فخر. اولا يعني فخر بالامجاد الوطنية اللي استحضرناها، خاصة في الرياضة الوطنية، يعني خاصة ما يهم كاس العالم قطر 2022، يعني استحضرنا واحد الامجاد اللي هي امجاد رائعة، واستحضرنا ايضا الامجاد الاخيرة اللي حققها المنتخب المغربي اللي فاز بكاس العالم اقل من 20 سنة. يعني هذا فخر وفخر كبير. ولا ننسى ايضا، لا نغفل على يعني باقي المنتخبات الاخرى. الرسالة ديالي للجماهير المغربية، كنقول لهم يجيو يشجعوا المنتخب الوطني المغربي وتكونوا في احسن حله. شنو السبب ديال الوجود ديالك هنا؟ الحمد لله، سمعنا بان كاينه قافله اللي منظماها واحد الجمعية، واحد الشركة اللي كتدور المغرب كامل، كتعرف بكاس افريقيا في المغرب. وانا جد فرحان حيت معاكم اليوم في تاهله ان شاء الله. شوف، كل الشرف لينا، وحنا الحمد لله مغاربة. قول لي انت كمغربي، واش يبان لك كاس افريقيا غيكون اضافه للدولة ديالنا؟ bien sûr غيكون اضافه، غادي نعرفوا بزاف في الثقافة ديالنا، التقاليد ديالنا، العادات ديالنا، وحيت كنعرفوا بزاف المغرب معروف عالميا، وغادي يكون اضافه باش نزيدوا نعرفوا الناس كيفاش كيعيشوا المغاربة، وكيفاش اللهجة المغربية، التقاليد المغربية، اللباس المغربي، اي حاجة. الرسالة ديالك للجماهير المغربية بخصوص كاس افريقيا؟ كنتمنى ان كلشي يدوز بخير وعلى خير، ونتمنى الكوبا تبقى في المغرب ويكون كلشي فرحان. كنعرفوا الكره فيها الرابح والخسران، ولكن حنا ديما رابحين ان شاء الله، والمغرب ديما رابح. وكنشكر صاحب الجلاله الملك محمد السادس الراضي الاول، وكنشكركم نتوما كذلك. تحت شعار الله الوطن الملك. الرسالة ديالك اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي وكذلك الركراكي؟ ورسالة للمنتخب الوطني، راه عارفين كل شيء دابا، اللي كيدخل ال terrain خاصو ان شاء الله حنا خاصنا نتصلوا ان شاء الله في la Coupe d'Afrique ان شاء الله. شكرا. الجميع مرحبا بساكنة مدينة تالا، مرحبا بالجميع، نحتفل مجموعين باحتضان كأس افريقيا 2025 2026 بالمغرب.